Good morning guys, how you doing? Bon, je veux dire بزاف شابة، ولو كان نقول لكم بصح تضحكوا علي. هاد الفيديو ريكورديته واحد 3 fois. تما واش درت؟ فيلميت déjà وحده ما عجبتنيش، ومن بعد زدت فيلميت واحدة اخرى ما عجبتنيش، قلت نديرها عادية. En plus ما كنتش حاب نديرها وحده، كنت حاب نديرها مع كش عفسه. اليوم واش نديرو؟ راح نحكيو على my workout plans في رمضان، وتاني تبويكا بروبوزاو قالوا له دير 18 challenge مع عادل. تما واش حنديرو؟ نهضروا قبل على workout plans تاعي في رمضان، ومن بعد عشية نروحو مع بويكا وواحد صاحبي نشوفو شكون اللي ياكل كتر les cheese عند جلول، وماشي sponsorisé. Bon المهم دوك انا نلبس ونهضرو شوية ونزيدو نتلاقاو عشية في ال eating challenge. Bon كيما قلت لكم اليوم جينا نهضرو على workout plans، ماكش راح تنطريني في رمضان. Déjà bon نبداو، عندنا ثلاثة les sujets. نبداو ب dynamique، ومن بعد statique، ومن بعد calisthenics مع sets and reps. Déjà في dynamique، انا في dynamique لازم نريكوبيري كلش، parce que la dernière fois اللي كنت مليح في dynamique هي في رمضان اللي فات. بعد موراها ما باش واش صرالي راح لي كلش. تما دوكا راني ندور غير في 360 في 360 وهذا ما كان. تما ما كنتش كاع في واحدة اخرى. رمضان اللي فات هو اللي كنت مليح فيه في ال dynamique. ومن بعد واش كاين؟ كاين statique. Bon déjà dynamique، علاش dynamique؟ لازم نريكوبيري parce que علاش في رمضان راح تحس روحك خفيف وما تاكلش، ما راحش تاكل كاع la journée حتى من الفطور، وراح تحس روحك خفيف. تما راح تكون plus à l'aise في ال dynamique، تحس روحك خفيف وتخدم à l'aise كاع. و déjà قبل ما نصوتيو statique و calisthenics، هي مليحة تطريني قبل الفطور. علاش قبل الفطور؟ Parce que حنا généralement تاع street workout و calisthenics راح نخدمو بال poids تاعنا. تما imaginez انت تفطر كرشك مازالت تروح مع مرا، تروح direct موراها مور الفطور تطريني، تما هادي هي عفسه عيانه. وال corps باش يديجيري لازم له بزاف وقت. تما même تقول لي 2 سوايع مور الفطور، 3 سوايع، ما راحش كاع تخدم à l'aise. تما نكونسيك تخدم قبل الفطور بواحد الساعة ونص. نقولوا par exemple لو يعدم دوكا 8 غير ربع، تروح نقولوا par exemple 6 تبدا l'entraînement تاعك. L'entraînement تاعك راح يكون فيه لو كان تخدم ماشي superset mais avec reste قصير بزاف، راح تشد فيه ساعة maximum، ساعة وربع كي تطول le maximum. المهم وبعد واش عندنا؟ عندنا statique. Statique انا راح نحي gilet باش نكون plus à l'aise. رمضان راح تكون عيان بزاف، تما كي تخدم غير بال poids تاعي، تما ما نزيدش كاع extra weight، نخدم غير بال poids تاعي راح نكون à l'aise كثر وما راحش نعيا بزاف. Surtout كيما قلت لكم dynamique كيما في statique راح تكون خفيف، تكون ما كليتش كاع journée. وهذا ما كان تانيت. دوكا نروحو sets and reps. Sets and reps فيها فهمه بزاف. Bon déjà في رمضان راح تكون عيان ويطيحوا عليك نهارات اللي تكون بزاف تكون عيان اكثر من journée normale. انا واش نكونسيك دير؟ زعما نقولوا par exemple انت راح تطريني وتلحق تشوف بلي راك عيان، تما ال programme تاعك ماكش داير في راسك تكملو، ما تنقصش exercice. واش راح دير؟ زعما par exemple نقولوا عندك صح نديرو شغل زعما programme تاع تمتم 15 répétitions تاع pull-up fois ب 5 séries، 25 dips في 5 séries و 25 push-up في 5 séries. Bon هذا exemple بركا. انت واش دير؟ راح تنقص les répétitions و les séries. زعما 15 pull-up ديرها 12 pull-up fois 4، 25 dips ديرها نقولوا واحد 20 dips fois 4. ثاني تنقص les répétitions و les séries، شغل ال programme راح يكمل شغل l'efficacité تاعو برك تنقص عليك parce que ما راحش تقدر تكملو. شغل المد ال corps ما راحش شغل تخدم به اكثر من واش فيه l'énergie. وهذا ما كان على workout plans. وهاد الفيديو ريكورديته تاني une quatrième fois، والله ما راح تامنوني، ريكورديته une quatrième fois. كي كنت ندير في المونتاج ما عجبتنيش، قلت نعاود نهضرها. واليوم رانا premier jour تاع رمضان. وباش نقول لكم هاد الفيديو كنت راح ندير فيه غير challenge و workout plans، mais finalement كان فيه meeting، وال meeting كنت حاب نديرو فيديو وحده، ما كفانيش الوقت. لحقت ال meeting retard وما ريكورديتش بزاف. تما كيما قلت لكم في الفيديو اللي ريكورديت ال meeting سمحوا لي، ونزيد نقول لكم سمحوا لي دوكا. ودوكا نروحو ال meeting، let's go. السلام عليكم خوتي، اليوم السبت le 4 ماي، عندنا meeting تاع street workout. قالوا خلاص الغاشي. هاولي كمل في صابلت ليك الغاشي الله يبارك. هذاك بو عمار اللي يجيب بارادو. قبل في العيب. ربي. المهم خوتي ال meeting يبدا على 1:30، بصح هاد الحمار. هاد الحمار. شي شحال الساعة؟ هاي 3. حمار. هاوليك حمار. Les fans تاع بويكا يا خويا زعف. والله راه مصباح ما يطولي، وين راك مازال ما لحقتو كدايا. حكينا مع المهم خوتي نشوفكم من بعد. قلم هابل خوتي، ها قلم هابل. الموهبة الوحيدة تاعهم. oui. واش عمرين؟ ça va ça va. يا صح bye. مهبول. اسمع انا ناوي. Street street street. حيونات. Let's go. Bon خوتي من الاخر هاد الفيديو نجيكم من الاخر، كنت حاب نديرها وحدها تسمى فيديو تاع ال meeting وحده، بعد صرا problème جيت retard، ودوك كي جيت retard تسمى ما كانش كاع les vidéos شغل، كان ندير فيديو وحده حتجي بزاف قصيرة. انا واش حندير دوكا؟ نزيد هاد la vidéo مع تاع ال challenge ومع des my workout plans، تسمى راح تكون workout plans ال meeting و challenge مع بويكا. وسمحوا لي بزاف كي ما قدرتش نفيلمي، الا دخلتوا واكو تسناو فيا واكو تسناو تشوفوا روحتيكم، كاين بزاف اللي ما فيلميتهمش، سمحوا لي تيراو على بلاستيك. المهم هذا ماك هاي صح. Bye bye. يا les fans abonnez لي. Bon l'équipe، j'espère راكم تشوفوا فيا، ودوك حنجيبوا بويكا ورياض باش نبداو ال challenge هذا اللي لونساوه لبويكا، وباينه اللي حنربحو. بويكا راك تشوف فيها ربحتك sûrement ربحتك قبل ما تبدا كاميرا كشفت. Before challenge. انا والله before challenge انا قلت لك ربحتك. يا خوتي هاو جا هاوليك. انا هو خوتي، انا اللي راح نحطمهم كاع اليوم. ما راحش يربح تسمى من الاخر، ما راحش. وريناهم الكان، ورينا انني نربح خوتي. واحد ما راح يربح تسمى من الاخر. هاوليك مكتوب ديالي اثنين وحده. يا خو زيد عيزو واش بيك؟ انا دوك يبانوا لي كران يا اخي. معليش يا خو يبانوا لي كران ولا ما يبانوش كاع. بويكا انا اللي يا خوتي بويكا اليوم راح نخرقوا. جيب كرسي. Bon باش نقول لكم برك بلي راح نبدا، normalement رانا دايرين في راسنا كاين 4-4. Let the games begin. Bon هاوليك موسو فرشيطة. راح نبدا بويكا. يا دوك يبانوا. راس الدنيا. شكون يبدا الاول؟ يا خوتي كريت الاول وال problème c'est que هاد الحمار راح دار فيهم هريسه، وني اناني بويكا ياكل هريسه. ني كاع غير هو اللي ياكل هريسه. انما انا راني في ال deuxième وبويكا هوليك مازالوا في الاول. هاي هريسه هاي هريبه. تاخذ حره. راح نبدا troisième. هاوليك والله رانا ناكلو بالعذاب يا خو، والله رانا ناكلو بالعذاب. يا خو دوكا تزيد لي 5 ناكلهم. يا خو لا. Bon هما زوج ضعاف في الصح كاع مبركو كلاو. كل سبه بلا هريسه. واحد كلا شحال كليت؟ شحال كليت؟ هذا ما كلوش ثلاثة. كلا زوج واربعة شبع، والاخر كلا 3 غير 4 شبع. انا 3 complet وشبع. 3 complet. 3 برك، وهذا زوج وبرك. بينا نخشينا عليه. شحال كان جبتو؟ خوتاوي يتعذب ها فهمه بلي انا اللي ربحت. ما حبش يستعرف بلي ربحت، ويا خو ربحتك c'est bon يا خو والله غير ربحت. هاي حلفت ربحت. انا كاين 4-4. وينك ماكل 4 ليك؟ وينك ماكل 4؟ مازال خو هاوليك هدايا. نكملوا هذا. المهم دوكا كيما تفاهمنا بويكا اللي خلص parce que خسر، وراه بويكا هو اللي خسر تما هو اللي خلص. المهم بصح كاع كيخلص لي هذا ما كان ما كملهمش تما هو اللي خلص. راهمك بنان بويكا. Bon l'équipe هنا تخلص الفيديو. على بالي بلي ما فيهاش contenu بزاف وماشي كما موالف، ما فيهاش les séquences cinématiques. المهم خاوتي المهم والله ما ربحني يا خوتي، والله غير تقيه، والله غير تقيه تقيه كلش. عادل القيه وما حدش يقول لكم. بويكا كي الطفلة، وكانت معنا طفله كلات زوج باك زوج الوالا زوج الوالا ما كملتهاش. والله. هيا راسم. خلاص هنا هاد la vidéo ما فيهاش les séquences. ونحبوكم much love. اصبر اسكت اسكت، ما فيهاش les séquences cinématiques parce que ما كفانيش الوقت، وال meeting هذاك كنت حاب نديرو فيديو وحده. درنا موسيقى راس. كنت حاب نديرو فيديو وحده وجيت retard، تسمى encore سمحوا لي. J'espère عجبتكم، ما تنساوش تبارطاجيو، drop like, subscribe, comment, and I will see you guys in the next video. Not only.